Salam, j'espère que vous allez tous bien. اليوم إن شاء الله module جديد management de la force de vente. Donc هذا module شوية فيه le détail surtout في les deux premiers chapitres. غادي نقسموه en trois parties. À chaque fois غادي نديرو تقريبا يمكن ندير في الأول deux chapitres. أنا غنشوف في الفيديو شحال غيكون فيه ديال الوقت. Ensuite غادي نمشيو لي شابيتر الاخرين اللي غادي يكونوا تري ريزومي. دونك هذا موديول اللي فيه اسي دو ديتاي ولكن حاولت نختصرو هنايا او ماكسيموم وهذا هو الكور اللي كنخدم به ديما. زائد بيان سور نحط لكم ابري اون فيديو فيها دي زيكزارسيس جوست بور ابليكي كلكو فورمول اللي غادي يكونوا في لا فان ديال هاد لي فيديو اللي غنصايبو دابا. Alors, on commence. Donc, premier chapitre, غادي نشوفوا فيه des généralités concernant la force de vente. Donc, les parties اللي كيبانوا ليا فيهم مثلا غير une partie ديال المراجعة وصافي. Donc, غادي ندوز عليهم. Les parties qui sont importantes راه غادي نبقى كنشرح فيهم surtout إلا كانت شي partie qui est assez détaillée. Donc, première chose, donc, la définition de la force de vente, donc, il y a l'équipe commerciale qui réalise des opérations de commercialisation, de vente, de suivi commercial. La force de vente ماشي غير هي الكوميرسيال بوحدو دونك داخلين فيها كاع لي انترفونون اللي كيديروا اي اوبيراسيون ريلاتيف لا فونت ولا لا كوميرسياليزاسيون ولا لو سويفي كوميرسيال ça veut dire كيتبعوا لا ريلاسيون مع لو كليون كيجيريو لا ريلاسيون مع لو كليون et en même temps كيجيريو لي ريكلاماسيون كيما كتبت لكم هنايا في لا ديفينيسيون دونك اي تريت لي ريكلاماسيون دي كليون لي ريكلاماسيون ça fait partie من السويفي دونك ملي كتجينا مثلا واحد الكليون ما عجبوش ان برودوي ولا ما عجبوش ان سيرفيس ولا ما توصلش مثلا بالسلعه اللي طلبها ايتترا نورمالمون سي لو ترافاي ديال لا فورس دو فونت ils doivent intervenir ويلقاو حل لهذيك لا ريكلاماسيون لهذيك الشكايه ولا الشكوى كما كيقولوا اللي دارها مثلا هاد لو كليون. Alors, la force de vente représente l'équipe commerciale d'une entreprise. Donc, باختصار هي هذه. ولكن ملي يقول لكم مثلا la définition غادي تقولوا أنها toute l'équipe commerciale qui réalise des opérations de vente de suivi commercial. D'accord? Donc, هذه هي la définition اللي كاينه. نشوفوا دابا لي تيب دو فورس دو فونت. alors la force de vente فيها deux parties مقسمه على deux parties نسميوها حنا. alors selon le travail effectué et selon la durée du travail. بالنسبه selon le travail effectué ça veut dire النوع ديال الخدمه اللي كيديرها مثلا ان كوميرسيال. كاين لا فورس دو فونت سيدونتير ولا انترن هادو دي كوميرسيو اللي ما كيخرجوش على برا البيرو ديالهم دونك كيديروا لا فونت من البيرو نوطامون في لي سونتر دابيل كيما كتبت لكم هنايا لي فوندور اون ماغازان ايتترا. ça veut dire هنا لو كليون هو اللي كيجي عندك لو ماغازان وإلا كنا مثلا في ان سونتر دابيل tu passes juste des appels من البيرو ديالك يعني سي با لا بين انك تديبلاصا تقلب على لي كليون من على برا. وهادو كيسميوهم فورس دو فونت باك اوفيس. باك اوفيس ça veut dire كيبقى في البيرو ديالو دونك il ne se déplace pas à l'extérieur يعني il n'est pas en face à face مع لي كليون ديما سورتو كيما كنهضروا هكا على لي سونتر دابيل. اما بالنسبه للفوندور ماغازان كنسميوه باك اوفيس حتى هو غير حيت كيبقى في الماغازان ولو كليون كيجي حتى لعنده. Alors deuxième point, la force de vente itinérante qui se met aussi des fois externe ou la force de vente terrain. Alors force de vente terrain ولا itinérante etc. هادو سي دي كوميرسيو اللي كيخرجوا على برا باش يقلبوا على لي كليون. يعني البروغرام ديالو كامل في النهار انه يمشي يجيب الكليان جديد ولا يبيع دي كليون اون فاس ا فاس. هادو بحال مثلا دوك لي فوندور تيران مثلا اللي كيبيع دي برودوي في الكاتالوج ايتترا يعني كيديبلاصا ويحاول يبروبوزي على الناس يشريو. كاينين عاوتاني مثلا لي فوندور بورت ا بورت هذوك اللي كيدقوا علينا في الباب كيقولك بغا يبيع مثلا دونتيفريس بغا يبيع دي ياورت بغا يبيع دي برودوي دو نيتواياج ايتترا. هادوك كاملين كيتسماو دي فوندور بورت ا بورت. ça veut dire c'est lui qui cherche les clients ولا c'est lui qui cherche à réaliser des ventes. دابا نمشيو للنوع الثاني. Alors, selon la durée du travail, alors qui a la force de vente propre ou qui a la force de vente déléguée ou la temporaire. La force de vente propre, on a des commerciaux qui خدموا معنا مثلا en CDI, ça veut dire permanente معنا هاد الناس هادو les commerciaux ديما خدامين معنا عندهم contrat à durée indéterminée. ça veut dire ماشي كيقول لك مثلا غنخدم معنا عام والله يعاون. هادو كيكونوا صافي عندهم une expérience مثلا déjà l'entreprise elle leur fait confiance في question de vente question de réalisation des objectifs donc كيبقاو معنا كيبيعوا. هادو كيتسمى force de vente propre. ça veut dire الناس اللي معنا كل شهر كل عام ايتترا حتى النهار ديك الساعه كيبغي يبدل الخدمه ديك حاجه اخرى. Donc c'est des personnes qui travaillent durablement
ou de manière permanente pour une entreprise. كاينه la force de vente déléguée ou la temporaire. هادو مثلا كيكون عندك واحد لا كومبان بوبليسيتير ولا بغيتي دير مثلا واحد الحمله تجاريه في واحد المده وما عندكش الناس كافيين، كتمشي كتجيب هاد لا فورس دو فونت ديليغي كدير لهم بحال واحد الكونطرا فيه واحد المده محدده. شي مرات كاع كاينين دي زونتربريز اللي ما كيديروش كونطرا كاع. دونك كتقولي مثلا غتخدم معنا شهر ولا شهرين، ها شنو الخدمه ديالك غادي تكون، وكتخلصوا على ديك لا بيريود اللي غيخدم معاك، يعني باش ما توليش عندك دي شارج فيكس، صافي باش ما تخدموش يبقى معاك ديما وانت ما غتحتاجوش ديما، يعني عندك واحد النقص في لا فورس دو فونت غير في واحد المده محدده مثلا اللي غتكون عندك فيها لي فونت بزاف. نعطيكم اكزامبل مثلا في لي غروند سورفاس بحال مرجان ايتترا، شي مرات كيكون عندهم الضغط بزاف في لي فونت، سورتو مثلا في العيد الكبير في راس العام ايتترا، كيقدروا يجيبوا دي زانيماتريس. هادوك لي زانيماتريس كيخلصوهم النهار، دونك كيبداو مثلا كيخدموهم واحد المده محدده. اون فوا كتسالي هذيك لا كومبان ولا هذيك مثلا لوبيراسيون ديال لا فونت اللي كانت في هذيك لا بيريود، صافي انا با بوزوان ديل، دونك غادي نحيدوهم وصافي غيبقاو غير الناس اللي خدامين معنا طول طون. فوالا دونك هادو كيما قلنا غير دو مانيير طومبورير كيخدموا معنا، ابخي il quitte l'entreprise باش ما نزيدوش لي شارج على لونتربريز زعما طونك ما محتاجاش ليهم ديفينيتيفمون. الوغ نمشيو دابا لي ميسيون ولا لي زوبجيكتيف، سا فدير شنو كيدير شنو كدير هاد لا فورس دو فون، شنو هما لي طاش ديالها باغ اكزومبل. دونك parmi les premières tâches اللي كديرهم، دونك prospection téléprospection c'est la recherche de nouveaux clients. donc téléprospection ça veut dire كنستعمل التليفون باش نقلب على دي كليون جداد. la prospection ça veut dire des fois je me déplace à l'extérieur، ولكن ضروري فاش كنبغيو نديرو البروسبكسيون خاصنا نبداو بالتيليبروسبكسيون. مثلا on prend des rendez-vous، on confirme واش كاينه un besoin ولا ما كاينش، عاد ديك الساعه on fait la prospection ça veut dire les visites aux clients potentiels. Alors, deuxième point, collecter des informations relatives au marché. Clients, besoins, concurrents, etc. Donc, la force de vente, قبل ما كتبدا تحاول تبيع لدي clients, certains clients, surtout ملي كنهضروا على des entreprises اللي كبار، دون سو كا خاصها تقلب بعدا على لانفورماسيون، تعرف شنو هما لي بروجي اللي كاينين ولا لي بوزوان اللي كاينين ايتترا، وعاد ديك الساعه ال بريبار سون اوفر كوميرسيال باش تمشي عند لي كليون وتدفع لهم هذوك لي دوسيي. دونك ما يمكنش غتجي بلا رونديفو بلا حتى شي حاجه، ما عرفت حتى شي حاجه على لونتربريز ولا لي بوزوان ديالها ايتترا، وما عرفش حتى لي كونكورون ديالي شكون هما، نجي نبروبوزي اون اوبيراسيون دو فونت. دونك نو سا se passe pas ainsi، il faut se préparer، خاص يكون عندنا دي انفورماسيون على لونتربريز، مثلا شنو هما لي بوزوان ديالها، شنو هو البودجي ديالها، يعني شحال تقدر تشري من عندنا، لي كونكورون الا كانت خدامه مع دي فورنيسور شكون هما هاد لي فورنيسور. دونك هاد لي زانفورماسيون اللي خاصنا نجمعو. troisième point négociation avec les clients. Négociation parmi les tâches الاساسيين اللي عند ان كوميرسيال، ça veut dire يتناقش مع لي كليون، يحاول يبروبوزي عليهم دي برودوي بحال داكشي اللي شفتو في البروميير اني في تكنيك دو فونت. دونك يحاول ياخذ منه مثلا à travers des questions bien sûr، ياخذ منه des informations، يارغومونتي. دونك هذه النيغوسياسيون ça veut dire on est en train de discuter avec le client، نقنعوه انه يشري لو برودوي ولا لي برودوي. Ou bien sûr, en même temps, on essaie d'avoir le maximum d'informations, comme ça on est toujours préparé pour donner le meilleur des produits qui convient aussi aux besoins des clients. Alors, dernier point, il y a la vente et la commercialisation des produits et des services. Évidemment, on prospection, collecter des informations, négocier, l'objectif principal d'IMA, il y a la vente et la commercialisation des produits. La commercialisation a un aspect plus vaste que la vente. La vente, بحال كيجي عندك un client كتبيع ليه un produit. La commercialisation a un objectif surtout à long terme. يعني كتبيع مثلا البرودوي ولكن en même temps كتبني واحد l'image de marque ديال l'entreprise à travers بزاف ديال les process اللي كتخدم عليهم، يعني بزاف ديال les étapes، منهم suivi، منهم service après vente etc. دونك هادشي علاش كنفرق vente et commercialisation. دابا هنا هادي غير زدتها الصراحه هادي حيت مزيان تعرفوها، باسكو ملي غتكونوا ان شاء الله في هاد لا بارتي ديال لا فونت ديال لا كوميرسياليزاسيون غتبداو تسمعوا بزاف هاد الكلمات. دونك ملي كتسمعوا افون فونت، لا فاز بحال لا فونت فيها 3 ديال لي زيتاب. اول حاجه قبل ما نبيع لافون فونت، فاش كنبيع لا فونت، و ابري البيع.
Alors avant vente ça veut dire كاع les opérations اللي كنديرهم باش نعرفوا الكليون شنو باغي باش نعرفوا البوفوار داشا ديالو ولا البيدجي ديالو الا كانت entreprise etc. دونك هذيك تسمى prospection étude de marché هذه هي لا فون فونت قبل ما نبيع خاصني بعدا étudier لو مارشي نشوف شنو كاين شنو خاص. دوزيام بوين هي لا فونت دونك ملي كنجيو لا فونت غنيغوسي بيان سور مع لو كليون كما قلنا هنايا ou surtout les conditions de vente. Conditions de vente هي مثلا الثمن بشحال غادي يشري الكليون امتى ليفري ليه كيفاش غادي يخلصني شحال ديال الوقت باش يخلصني ايتترا. دونك هادي هما لي كونديسيون جينيرال دو فونت كنيغوسي معاه على هاد لي بوين ضروري كيتناقش لو كليون مع لو كوميرسيال سور سي بوين. Alors après فاش كنبيع ما سالاتش l'opération de vente هنا فين كتبدا لا GRC ولا la gestion relation client. Donc c'est à travers كاع les étapes qui viennent au cours et après la vente. Alors après la vente مثلا service après vente, les entretiens et réparations اللي كانت شي حاجه مثلا بحال لي ماشين etc. les enquêtes de satisfaction. Les enquêtes de satisfaction هي واحد بحال بحال ان بتي كيسيونير en quelque sorte كيعطيني لنا انتربريز شي مرات كنعمرو وشي مرات كيطلع لكم بحال دي فينيتر صغيورين كتكونوا مثلا في شي سيت كيقول لك عمر هاد لونكيت هادي. سي بور سافوار واش لو كليون il est satisfait باش نعرف اوسي نديتيكتي الا كانوا عنده دي بيزوان جداد. دونك يعطيكم بحال واحد المجموعه ديال الاسئله تعمروهم اولا كيعطيك مثلا دي كيسيون كيقول لك وي نو كتبقى تعمر فيها بحال الكيسيونير حتى كتساليها. وهذه كنعرفوا بها الراي ديال لي كليون سور لو برودوي ولا لا بيرسيبسيون ولا ليماج اللي واخدينها لي كليون مثلا على لي برودوي ديال لونتربريز ولا على لونتربريز elle-même. Alors نمشيو دابا لي زوبجيكتيف شنو هما الاهداف ديال لا فورس دو فونت. الوغ هنا في ليميسيون راه هما بحال كنهضروا على شنو كدير لا فورس دو فونت الخدمه ديالها وهنا لي زوبجيكتيف سا فيدير شنو هما الاهداف ديالها. Alors الاهداف ديال لا فورس دو فونت ولا ديال ليكيب دو فونت ولا ديال لي كوميرسيو هي ماكسيميزاسيون دي فونت يعني ديما لوبجيكتيف برينسيبال ديالهم خاصنا نبيعو اكثر. Augmentation du chiffre d'affaires, évidemment, mais quand les ventes, c'est le chiffre d'affaires aussi. Amélioration continue de l'image de marque de l'entreprise. Mais l'entreprise, quand c'est un commercial, des clients, c'est que quand c'est un sora de l'entreprise. Donc, il faut toujours bien choisir les commerciaux, les les entreprises. Sinon, ils ternissent l'image de l'entreprise ou là, الأقل كيطيحوا منها واحد شوية إلا ما كانوش compétents ولا ما كانش عندهم un savoir-être, un savoir-faire, etc. Donc, l'amélioration continue, ça veut dire ديما كنختار des personnes اللي غيعرفوا يريبريزونطيو ليا l'entreprise devant un client. Alors gain des parts de marché tant que حنا كنخدموا على نربحوا دي كليون جداد نبيعوا اكثر on est en train de gagner des parts de marché ou les parts de marché كيتعبروا ولا كيتمزوراو à travers les ventes à travers les nouveaux clients à travers le chiffre d'affaires à travers la rentabilité مثلا في un secteur etc. Donc هادو هما les parts de marché شحال عندي pourcentage ديال les ventes par rapport au marché كامل ولا marché كامل مكون مني انا ومن les concurrents. Maintien de la pérennité de l'entreprise. Donc évidemment ملي كنكونوا كنبيعوا ديما ملي كيكون عندنا مثلا جيستيون ديال لي شارج ولا ديال لي كو كتكون عندنا اون ايماج اللي غادا كتزاد كتزيان قدام لي كليون كيكون عندنا دي بار دو مارشي on est toujours en train de sauvegarder واحد لا pérennité ولا نخليو l'entreprise تبقى عايشه في لو مارشي عايشه ça veut dire elle survit aux pressions ديال les concurrents aux pressions مثلا ديال les changements environnementaux au niveau national et international. Donc هذه la pérennité ça veut dire كنخليو l'entreprise ديما مستمره الاستمراريه هي الاستمراريه en quelque sorte. Voilà نمشيو دابا les postes et les fonctions de la vente. Alors هنا كنفضل اني نقسمها على 3 parties. علاش parce que c'est question hiérarchique. Donc كاينين 3 fonctions. Alors كاينين les responsables ولا les directeurs commerciaux هادو هما اللي كيترأسوا زعما الهرم وكاين لي كوميرسيو سيدونتير اي بي لي كوميرسيو تيران. الوغ لي ديريكتور كوميرسيو فيهم بزاف ديال الانواع هما اي وحدين اللي كتكون عندهم زعما ان اوبجيكتيف ولا اون تاش ديال لا جيستيون ديال لا سوبرفيزيون ديال لونكادرومون اي ديال لا بلانيفيكاسيون كوميرسيال. هادو الدور ديالهم يجيريو لينا ليكيب كوميرسيال حيت ماشي كاع لي زونتربريز عندهم كوميرسيال واحد ولا جوج كاين اللي عندهم اون ايكيب على قدها. دونك سا ديبون على لونتربريز سا ديبون على لا تاي ديال لونتربريز واش اونتربريز صغيره ولا كبيره ولا هذا سا ديبون اوسي على ليفيكتيف اللي عندهم دونك اي سا ديبون اوسي على لي برانش داكتيفيتي اللي خدامين فيهم. ملي كيكونوا بزاف ديال لي زونتربريز مثلا مجموعين في اونتربريز وحده ديك الساعه كيكون عندنا مثلا كيكون عندنا دي فيليال ايتترا كيكون عندنا بزاف ديال لي بيرسون ا جيري. Donc هادو سي دي بيرسون كي ديسيد
et définissent les objectifs commerciaux annuels ou la mensuels, etc. Supervisent l'équipe commerciale et veillent à la réalisation des objectifs. Les objectifs هما ملي كنقولوا خاصك تبيع مثلا 10 ديال لي برودوي في النهار. دونك هذا سي ان اوبجيكتيف. لا رياليتي مثلا بعتي غير 6. هذه سي لو ريال. دونك سي لي رياليزاسيون. دونك كنشوفوا لا رياليزاسيون ديال لي زوبجيكتيف. حنا كنا دايرين 10 انت بعتي غير 6. دونك شحال الفرق؟ هو 4. دونك 4 اللي كاين ديال لي كار. صافي دير هاد لي ديريكتور كوميرسيو خاصهم يشوفوا واش هاد لي كوميرسيو ولا لا فورس دو فونت ان جينيرال واش كتوصل لي زوبجيكتيف اللي كنحطوا ليهم ولا لا. Alors مثلا بحال لي ديريكتور كوميرسيو ديريكتور ريجيونال دي فونت مي كيكونوا عندنا بزاف ديال لي ريجيون كيكون التقسيم اوسي على حسب المنطقه. دونك كل واحد مثلا كيكون مكلف بمنطقه اللي كيراقب فيها المبيعات. كاين عاوتاني ان انسبكتور كوميرسيال. هذا الدور ديالو كيدير بحال كيدور على مثلا الا كانت عندكم مثلا خدامين في بزاف ديال المدن دونك كيدور كيسوسبكتي كي انسبكتي سميتو لونفيرونمون كيشوف واش فعلا كديروا لي فيزيت واش فعلا كتمشيو عند لي كليون. دونك هذا الدور ديالو بحال سي كوم ان اوديتور ان كيلكو سورت بحال كي كونترولي ديك الخدمه اللي كدير. الوغ ريسبونسابل ماركتين اي فونت هذا كيكون عنده بزاف ديال لي طاش بزاف ديال لي ميسيون ديال لي زوبجيكتيف. صافي دير هذا مكلف بلا بارتي ماركتين دونك لا بارتي ايتود ايتترا et en même temps la partie vente donc la partie commercialisation des produits. Alors نمشيو الفونكسيون الثانيه اللي هي لي كوميرسيو سيدونتير اللي هضرنا عليها الفوق في لي تيب دو فورس دو فونت. دونك هادو سي دي بيرسون كيما قلنا سي دي كوميرسيو كي نو سي ديبلاس با على الاكستيريور بور فونت كيبقاو في الانتيريور ديال لونتربريز ولا ديال المغازان ولا ديال لو بوين دو فونت ايتترا. مثلا لي فوندور اون مغازان لي تيليفوندور اللي خدامين في سونتر دابيل لي فوندور بار كوريسبوندونس هادو كيصيفطوا لك مثلا الكاتالوج وكتختار لي برودوي اللي بغيتي وكتقول ليه شنو بغيتي شنو بغيت شنو بغيت كتصيفط ليه فلوسو كيصيفط لك لي برودوي بحال السيستم اللي كانوا دايرين واحد الوقيته في اوريفلام في افون ايتترا دوك لي برودوي كوزميتيك. جينيرالمون في المغرب سي سا سي لا فونت بار كاتالوج سي سورتو في لي برودوي كوزميتيك ايتترا. الوغ كوميرسيو تيران هادو كما قلنا كيخرجوا برا ولا كيقلبوا على لي كليون من على برا صافي دير برا لونتربريز. دونك هنا فوندور مثلا فوندور ديليغي. الوغ هاد لي فوندور ديليغي بحال دوك اللي كيمشيو يبيعوا شركات ديال الدواء مثلا اللي كيصيفطوا دي كوميرسيو ولا دي فوندور كيمشيو عند لي دكتور باش كيحاولوا يكونسيو ليهم ولا ياخذوا من عندهم مثلا دي برودوي بحال هكا يعني دي برودوي ديال فارماسيوتيك دي برودوي مثلا ديال شي ديال المجال ديال الصحه ايتترا. Alors les VRP هما اللي غنهضروا عليهم من تحت دونك فواياجور ريبريزونطون بلاسي حتى هما سي دي فوندور تيران. وشنو هما هاد لي VRP نهضروا عليهم تو دو سويت. دونك هادو سي دي ريبريزونطون ديال لونتربريز اللي كتكون كتخدم معاهم لونتربريز كيكون عندهم واحد البورتفوي كليون صافي دير كيعرفوا الناس بزاف عندهم دي كليون بوتونسييل وكيمشيو كوميرسياليزيو لينا لي برودوي ديالنا عندهم. دونك هادو لافونتاج اللي كنستافدوا منهم سي كو كيكونوا ديجا عندهم المعارف بزاف يعني ما كيحتاجوش وقت كبير باش يبيعوا لينا لي برودوي. دونك هاد لي فواياجور ريبريزونطون بلاسي فيهم جوج ديال الانواع كاين لي في ار بي اكسكلوزيف وكاين لي في ار بي ملتي كارت. اكسكلوزيف هما اللي كيخدموا بور اون سول انتربريز يعني مثلا كنكونوا دايرين معاهم ان كونطرا كيجيب ليا لي كليون كنخلصوا. دونك هذه هي الخدمه ديالو سي يجيب ليا لي كليون. بالنسبه لي فواياجور ريبريزونطون ملتي كارت هادو كيقدروا يخدموا مع بزاف ديال لي زونتربريز وما عندهمش ان انغاجمون مع اون سول انتربريز. يعني مثلا كيتفق معاك كتجي عنده مثلا لونتربريز كيقول لك مثلا غنجيب لك ها شحال ديال لي كليون شحال غتعطيني وجينيرالمون هادو كيتخلصوا بلي كوميسيون كيكونوا لي كوميسيون ديالهم اسي الفي. دونك غادي ياخد الكوميسيون ديالو ويجيب لك لي كليون يعني انت راك ما خاسرش اون رياليتي راك رابح معاه. علاش؟ لان غادي تخلصوا على حساب الشيفر دافير. صافي دير الا جاب لك واحد لو نومبر ديال لي كليون دونك ايفيدامون شيفر دافير راه غادي تخلصوا ان فونكسيون دو سا. دونك ما غتخسرش عليه السالير فيكس كل شهر ما غتخسرش عليه لي بريم ما غتخسرش عليه هادشي كامل غتعطيه غير الكوميسيون ديالو من شيفر دافير. دونك سي بور سا كو لا ماجوريتي دي زونتربريز ils ont recours à ce genre de زعما d'activité ولا de mission. علاش؟ parce que هاد لي VRP كيكونوا plus efficaces et en même temps ça ne coûte pas très cher pour l'entreprise.
الوغ هنا نرجعوا لهنا فوندور اون بورت ا بورت بحال اللي شرحنا قبيله. دونك اللي كيدقوا عليكم في الباب وكيقول لك مثلا واش هذا البرودوي هذا واش تشري هذا البرودوي. راه مثلا نعطيكم غير مثال، هاد الدونتيفريس راه ب 25 درهم وغنعطيك مثلا شي تات سنان فابور. داكور. دونك سي توجور ايفيدامون سي توجور بلانيفيي هاد لي زاكسيون هادو. علاش؟ باسكو كيكون زعما فيه لوبجيكتيف برينسيبال ديالو انه يبيع هذاك لو برودوي، ولكن هذاك لو برودوي كومبليمونتير غير باش يشجعك زعما باش تشري. دونك هادو هما لي فوندور اون بورت ا بورت. الوغ بالنسبه لهاد لي ستاتيو دو لا فورس دو فونت، هنا كتبت لكم لي في ار بي اللي شرحنا دابا هنا. وكاين هاد اجون كوميرسيال اوسي. دونك اجون كوميرسيال بحال هادو اللي هضرنا عليهم الفوق كاملين، سي دي اجون كوميرسيaux، سي سو كي réalisent des opérations de vente pour une entreprise. وكاين لي كوميرسيو نون ستاتيوتير، هادو كيما قلنا قبيله كاينين دي كوميرسيو غير طومبورير اللي ما كيخدموش معنا دو مانيير بيرمانونت وما كيكونش عندهم جينيرالمون ان كونطرا دو ترافاي. شي مرات كيخدموا غير اون طونك بحال عندهم اون ميسيون ديال واحد 3 موا 1 موا 2 موا، شي مرات ميم يقدر يكون 15 جور ولا زعما 3 سيمين ولا شي حاجه بحال هكا. كيخدموا وكيساليو وكيمشيو بحالهم، يعني ما كيتسالونا ما كنتسالوهم. داكور فوالا. Alors نمشيو لا بارتي الاخرى، لا ريبارتيسيون سيكتوريال. دابا باش كنبغيو ننظموا لو ترافاي ديال لي كوميرسيو كنديروا هاد التقسيم هذا. التقسيم كيكون مقسم على حسب 4 ديال الحاجات. الوغ التقسيم الاول مثلا الا كانت لونتربريز عندها بزاف ديال المدن خدامه فيهم ولا بزاف ديال لي كارتي ولا مناطق خدامه فيهم، كنقسموا الخدمه ديال لي فوندور على حسب المنطقه. يعني مثلا كل واحد كنعطيه مدينه، كل واحد كنعطيه منطقه، كل واحد كنعطيه كارتي بوحدو ولا حي مثلا الا كنا خدامين في احياء مختلفه. دونك هاد الكوميرسيال اش كيولي كيدير؟ كي كوميرسياليزي على حسب المنطقه اللي هو مسؤول عليها. هذه هي ستركتور بار زون جيوغرافيك. الوغ دوزيام بوين اللي هو لا ستركتور بار برودوي. هنا ملي كتكون لونتربريز مثلا كتبيع بزاف ديال لي غام ولا عندها بزاف ديال لي برودوي اللي مختلفين، باش كنميتريزيو ونقولوا هذاك لو سيكتور وكنميتريزيو اوسي لي برودوي، مثلا كنديروا فورماسيون لهذاك الكوميرسيال في سيغتان برودوي ولا على حساب ليكسبيريونس اللي عنده. دونك كيبدا كيبيع واحد النوع ديال لي برودوي سبيسيفيك كيولي هو اللي مختص فيه. مثلا عندنا لي برودوي كوزميتيك، عندنا لي برودوي اليمونتير، وعندنا مثلا لي بيس دو ريشانج ديال الطوموبيلات. دونك غنجيب واحد اللي كيعرف الاليمونتير، غادي نحطو في لا بارتي برودوي ولا لا بارتي غام دو برودوي اللي فيها غير الاليمونتير. علاش؟ حيت هو كيميتريزي الدومين. دونك دغيا غادي يقنع ليا الكليون، دغيا غيعرف يبيع ليه. غيكون ميم فاش كيسولوا لي كليون كيعطيه دي زوبجيكسيون لا كيعترض مثلا كيقول لي لا هذا البرودوي راه ما مزيانش، دونك غيكون عنده دي زارغومون باش يدافع على البرودوي. دونك هنا ستركتور بار برودوي هي ملي كنقسموا الخدمه ديال الفوندور يبدا يبيع ان برودوي مثلا في بزاف ديال المناطق ولا يبيع ان برودوي في واحد المنطقه سبيسيفيك ايتترا. كاين عاوتاني لا ستركتور بار كليون ولا بار تيب دو مارشي. هنا مني حيت اغلبيه ديال لي زونتربريز كيقولوا مارشي كيقولوها للكليان. مثلا كنقول لك شديت واحد المارشي هي كسبت واحد الكليون جديد. دونك اون فيو دو لا ديفيرسيتي. الوغ هنايا ملي كنهضروا على كليون ولا مارشي صافي دير مثلا لونتربريز كتعامل مع انواع مختلفه ديال لي كليون. وبهذا الشيء كنقصد مثلا كيكون عندنا دي كليون ا غران بودجي، دي كليون ا موين بودجي، ودي كليون ا بتي بودجي، يعني ما كيانفيستيوش بزاف مثلا باش يشريو من عندنا ولا شي حاجه. دونك ديما en général les entreprises elles raisonnent pardon de cette manière. ملي كنبغي مثلا نصيفط واحد الكوميرسيال كنشوف واش عنده ليكسبيريونس، واش il maîtrise le domaine، واش il maîtrise le produit ولا لي برودوي اللي غيبيع، وغنشوف عند من غادي نصيفطو. واش غنصيفطو عند لي كليون بوتونسييل اللي فيهم ان فور بوتونسييل، اولا غنصيفطهم عند دي بتي كليون اللي تايلا زعما ما باعش ليهم البرودوي ماشي مشكل. دونك هنا سا ديبون دو ليكسبيريونس. و جينيرالمون لي كوميرسيو اللي عندهم ليكسبيريونس كيتسموا دي كوميرسيو سينيور ça veut dire il a une expérience ديال 5 ans et plus مثلا. وهذاك جينيرالمون تيكون اكسبيريمونتي، عنده خبره في لا نيغوسياسيون، عنده خبره فاش يقنع لو كليون بور لو كونفانكر ايتترا. دونك ما كيلقاش مشكله جينيرالمون باش يبيعوا. هذوك هما اللي كنصيفطوهم عند لي كليون الكبار اللي كنخافوا نضيعوهم مثلا. دونك ستركتور بار تيب دو كليون ولا بار مارشي هي ملي كنقسموا لو ترافاي ديال لي فوندور ولا ديال لي كوميرسيو ولا ديال لا فورس دو فونت على حساب النوع ديال لي كليون اللي غنمشيو نبيعوا ليه لي برودوي.
Donc هذه هي la structure par client la par marché. Alors dernière structure هي la structure mixte. ميكست هي اللي كتجمع لينا بزاف ديال لي زيليمون من هاد الثلاثه اللي هضرنا عليهم الفوق. مثلا غنقسم الخدمه ديال لي فوندور، كل واحد فيهم غيبيع نوع ديال لي برودوي في واحد المناطق لواحد النوع ديال لي كليون. مثلا انا غنمشي نبيع لي برودوي اليمونتير في كازا الناس اللي ما عندهمش البيدجي بزاف. دونك هذه ستركتور ميكس، صافي دير كنجمعوا بزاف ديال لي ستركتور من هاد الثلاثه اللي هضرنا عليهم على حساب لونتربريز. نقدروا نديروا جوج، نقدروا نديروا ثلاثه، نقدروا نديروا مثلا واحد النوع ديال لي برودوي في واحد المنطقه على حساب النوع ديال لي كليون اللي عندنا، على حساب لي برودوي اللي كنبيعوا، على حساب المناطق اللي كنخدموا فيهم، و اوسي على حساب لا برانش داكتيفيتي ديال لونتربريز، واش عندها دي فيليال مختلفين، واش عندها اونتربريز وحده، واش اونتربريز صغيره كبيره انسي دو سويت. دونك هذه لا ريبارتيسيون سيكتوريال. هنايا ما ندخلش بزاف هاد لو ديتاي ديال هاد الشيء، درت لكم هنا واحد لو طابلو وعطيتو حتى لي ستاجير ديالي هنا هاد لي زافونتاج ايتترا. شي مرات كيحطوهم في لي زيكزامان كيقولك مثلا قول لي اشنا هي لي زافونتاج لي انكونفينيون ديال هاد لا ستركتور اكس ولا ايغريك. دونك ها هما عندكم هنايا تقراوهم بشويه اترافيغ هادشي اللي شرحت لكم هنايا. غتلقاونا ان هاد لي زيليمون اللي قلناهم جبدنا منهم دي زافونتاج اي دي انكونفينيون، هما اللي كاينين هنا. Donc, je vais pas m'attarder في هادشي. Donc, تقراوه راسكم après ou essayez de retenir quelques-uns. Alors, vous n'êtes pas obligé باش تعقلوا على هادشي كامل. انا حاولت ندير جوج ثلاثه في كل وحده comme ça زعما vous comprenez le principe ديال chaque structure à part. Voilà. Donc, غير باش ما نطولش انا الفيديو ما بغيتش هذا نقراهم بزاف. Alors 6 les types d'objectifs de la force de vente. Alors بالنسبه لينا حنا ككوميرسيو ولا كبيرسون ريسبونسابل دي فونت كيكونوا عندنا لي زوبجيكتيف سي ايفيدون. alors كتعطينا لادمينستراسيون كوميرسيال كتقول لنا عندك هاد لي زوبجيكتيف هاد الشهر، عندك لي زوبجيكتيف هاد النهار، ها لي زوبجيكتيف ديالك على العام. دونك هما اللي غنهضروا عليهم هنايا. alors دونك لي زوبجيكتيف انديفيدويل هما لي زوبجيكتيف اللي كتعطيك لونتربريز كتكونسيرنيك انت كبيرسون. دونك يجي عندك يقول لك انت هاد العام خاصك تاوغمونتي الشيفر دافير ديالك اللي كان عندك العام اللي فات ب5% مثلا. دونك هادو سو سون دي زوبجيكتيف انديفيدويل كي تو كونسيرن توا ككوميرسيال بوحدك. alors كاينين لي زوبجيكتيف ديكيب ولا كوليكتيف كيتسموا. هادو لي زوبجيكتيف ديكيب صافي دير مثلا ليكيب كامله ولا لا فورس دو فونت كامله اللي كاينه في لونتربريز كيجمعوكم في واحد لا ريونيون كيقول لك هاد العام الشيفر دافير جلوبال اللي كان عندنا هو هذا، ها شحال خاصنا ديال الشيفر دافير هذا العام خاصو يتزاد مثلا ب20% ولا 25%. دونك هادو سي دي زوبجيكتيف اللي غنخدموا عليهم كاملين كايكيب. ولكن باش غنخدموا عليها كايكيب غنبداو كنخدموا في لي زوبجيكتيف انديفيدويل اللي عندنا هنا. دونك ملي غنبداو نخدموا في لي زوبجيكتيف انديفيدويل بيان سور سا فا اتاندر لي زوبجيكتيف ديكيب، سا فو دير اون فا رياليزي كاع لي زوبجيكتيف اللي حطيناهم في الاول. Ça peut concerner la vente, ça peut concerner les nouveaux clients, ça peut concerner le traitement des réclamations, service après-vente. Donc, ماشي غير بالضرورة la vente بوحدها, mais c'est surtout la vente. Alors, les objectifs commerciaux, هادو des objectifs اللي كيخصو لينا غير service commercial. Alors, أنا كنفرق لكم كل وحدة بوحدها حيت غتبداو تسمعوا هادو مثلا بزاف à chaque fois. كاين هاد la différence, هاد les petites différences ما بيناتهم, mais ça reste كلهم des objectifs. Alors, كما قلنا les objectifs commerciaux سي سورتو لا فونت. اي حاجه متعلقه بلا فونت بالسويفي كوميرسيال بالتريتمون ديال ريكلاماسيون كما قلنا بلا جيستيون دي كليون كلشي هادشي كيدخل في لي زوبجيكتيف كوميرسيو ديال لا فورس دو فونت غلوبالمون. كاينين عاوتاني لي زوبجيكتيف استراتيجيك وهادو سي دي زوبجيكتيف اللي كتحطهم لادمينستراسيون ديال لونتربريز. سا فدير الكونساي دادمينستراسيون ولا سميتو مشات لي الاداره ديال لونتربريز كتقول مثلا لونتربريز ها فين بغينا نشوفوها هاد العام ولا فين بغينا نشوفوها من هنا ل5 سنين. وهادوك لي زوبجيكتيف استراتيجيك اللي بغات توصل لهم لونتربريز هما اللي كيديكليناو سا فدير كنديروهم سو فورم دوبجيكتيف انديفيدويل سو فورم دوبجيكتيف ديكيب سو فورم دوبجيكتيف كوميرسيو باش نوصلوا لهادوك الاهداف اللي حطاتهم لينا الاداره باش توصل لونتربريز لهداك النيفو اللي بغات توصل ليه. Donc soit le positionnement, soit les parts de marché, etc. Alors les quotas de vente. Alors les quotas de vente هو ملي كتجي عندك الاداره كتقول لك البورسونتاج ديال لي فونت اللي بغيناهم هاد العام ها شحال. دونك الكوطا دو فونت هي واحد البورسونتاج كتعطيه لك لونتربريز كتقول لك ها فين بغيناك توصل هاد العام.
وهذاك البورسونتاج généralement relatif à la vente اما en volume ça veut dire الكونتيتي اللي بغيناك تبيع او لا la valeur ça veut dire en dirham مثلا. دونك هادو سي دي زوبجيكتيف اللي كيكونوا في الاول دي زوبجيكتيف انديفيدويل ديكيب كوميرسيو استراتيجيك وكيوليو عندنا سو فورم دو كوتا دو فونت. فوالا دونك نمشيو دابا لا ديرنيير بارتي في هاد لو شابيتر اللي هي هاد لا بارتي ايتينير تورني. الوغ ملي كنبغيو نديرو لي فيزيت كاين سكون ابيل لي ايتينيرير وكاين سكون ابيل لي تورني. لي ايتينيرير هو الطريق اللي غتاخدها باش توصل لعند لي كليون. دونك الطريق علاش كنهضروا على الطريق باسكو دي فوا كتكون مثلا كديبلاصا ما بين بزاف ديال المدن، مثلا من كازا تمشي لبرشيد، من برشيد تمشي لخريبكا، من خريبكا غتمشي للواتزام انسي دو سويت. دونك انت غادي كدير في لي تورني. الوغ لي زيتينير كما قلنا هي الطريق اللي كتاخدها التراجي. لي تورني هما الدورات كنسميوهم حنايا، هما المجموعه ديال لي فيزيت اللي غادي ديرهم في واحد المده محدده ليكيب كوميرسيال كلها. وهاد لي تورني اما كيكونوا لين دغوات سا فيدير كنبداو مثلا بحال دوك اللي كيديروا لا فونت اون بورت ا بورت. مثلا كيجي لواحد لو كارتيي غادي يدق على البيبان باش يبروبوزي على الناس لي برودوي. الوغ كيدق على الدار الاولى كيساليها كيدق على الدار اللي حداها، الدار اللي حداها، الدار اللي حداها، هو غادي. دونك لين دغوات سا فيدير ديما كنحاول نوصل لانفورماسيون لو ماكسيموم ديال الناس و توجور كنكونسونطري لاتونسيون على منطقه وحده. هذا كيتسمى لي تورني اون لين دغوات. كاين عاوتاني لي تورني اون زيغزاغ. زيغزاغ سا فيدير مثلا توجور في لا فونت اون بورت ا بورت مثلا كندير مثلا كندق على الدار الاولى اللي كاينه في هاد الزنقه، كندق على الدار اللي حداها وكنقز نمشي للزنقه الثانيه، ندق على جوج ديور عاوتاني ولا ثلاثه ونعاود نمشي للزنقه الثالثه وانا غادي. شنو علاش سمينا زيغزاغ؟ باسكو كنحاولوا نتوشيو لو ماكسيموم ديال الناس في بزاف ديال البلايص. يعني المهم بالنسبه لينا حنا كنوصلوا لانفورماسيون في كل بلاصه ولكن بلا ما ندقوا على الناس كاملين باش ما نضيعوش الوقت و بور نو با انفيستير بزاف ديال الفلوس في هادشي ديال لي فيزيت. الوغ مارغوريت ولا تورني اون مارغوريت هادي كيكون علاش درت لكم هاد الوريده هنا غير باش نغبريزونطي لكم الشكل. دابا هنا هاد البارتي الوسطانيه هادي ديال الورده هادي مثلا هي فين ساكن الكوميرسيال. هنا باش نشرح لكم منين جات هاد تورني اون مارغوريت. دونك هاد الوسطانيه ديال الورده دونك تما فين ساكن مثلا الكوميرسيال. جينيرالمون هنا كتخدم لونتربريز واحد اللي ساكن في واحد المنطقه اللي جات مثلا للوسط. باش مثلا لنفرض انا ساكنه في كازا ياك، دونك غنبدا من كازا مثلا كنمشي لبرشيد كنكوميرسياليزي لي برودوي كندير لي تورني ديالي كنرجع للنقطه الاساسيه اللي هي وسط هاد الورده صافي كازا. من بعد مني كنرجع لكازا عاوتاني الغد ليه غادي نمشي لخريبكا، غادي خصني مثلا واحد الساعتين باش نوصل. كنوصل كندير لي فونت ولا كندير لي فيزيت اللي عندي وكنرجع عاوتاني كنبات في كازا. علاش هادشي؟ سي جينيرالمون بور مينيميزي لي كو ديال لي فري دو في ولا ديال الديبلاسمون ولا ديال ليبرجمون ديال لي روبا ايتترا. كنختاروا واحد اللي يقدر يدير لينا تراجيكتوار في نفس البلاصه في نفس لا ريجيون. يعني بالنسبه لهم هما لا ريجيون ديال كازا مثلا، ولكن في الاخر ملي غيسالي لي فيزيت ديالو غيرجع يبات في دارو. دونك هذا هو لا tournée en marguerite. C'est toujours faire des visites et rentrer au point de départ.